سلام البنات، كيفكم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم خرجنا واحد الخريجه انا وبنتي وراجلي، سالينا شويه هنا في المنطقه ديالنا، وبغيت نشارك معكم الطبيعه ديالنا. قطعنا شويه توت غادنا غزاله البنات. مرحبا بكم عندي. وكنتمنى يعجبكم الفيديو، واذا عجبكم الفيديو بارطاجيوه مع احبابكم، وديروا لي لايك وابوني باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله، وخليكم معايا حتى الاخر.
وملي رجعنا خرجنا للغرسة، سقينا شويه الغرسة عندنا برا. هذا الرمان، نقلة الرمان اللويزة. الشيبة، ازير. ومرة نهار كنسقيه ونهار لا. الورد، هذا الورد البلدي البنات، اللي بغات شي وريده مرحبا بها. وسقينا الخضيره، سقينا فليفله. شوفوا الرجله البنات، شوفوا الرجله، شوف الرجله عندنا هنا غزاله. ها كنسقيوها نهار كنسقيوها ويومين كندوزو عاد كنعاود نسقيها. كنحيد منها الربيع فيها الرجله. هنايا كنسقيو مطيشه البلديه البنات، ما شهيتكم فيها. شوفوا ما شاء الله على هاد اللحات. هذه طابت، باش كنعرفها طابت ملي كيكون عندها هذاك السليك ديالها يابس. واحد هذا كيكون هيدا ملوي، كنقولوا حنا السلك، كيكون يبس كتعرفها هاد اللحه طايبه. وهذا الدنجال البنات. ومن بعد سقيت النقله الزيتون كما كتشوفوا البنات. هذه الخروب بسم الله ما شاء الله. ونقيت الرمان، نقله الرمان نقيتها من الربيع. ممكن نتمنى يكون عجبكم الفيديو. الا عجبكم الفيديو، الا كانوا كيعجبكم الفيديوهات بحال هاد الفيديوهات هذوما، كتبوا لي في التعليقات باش نبقى نصور لكم بحال هاد الفيديوهات. الا عجبكم الفيديو بارطاجيوه مع احبابكم، وديروا لي لايك وابوني باش يوصلكم ان شاء الله كل جديد. وشكرا بزاف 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 على المتابعه.